بأملها تأكيدا على استمرار الثورة ووفاء منها لذكرى الساروت. نفتح هذا الملف مباشرة بعد التقرير. في كل مكان تصدح المظاهرات. إنها الذكرى السنوية الأولى لرحيل عبد الباسط الساروت، أحد رموز الثورة السورية التي يشارك فيها الكبير والصغير، وكأنها احتفالية أو عرس يشارك فيه الجميع. فمن هو عبد الباسط الساروت؟ كان ظهوره بال 18/4 بال 2011 بالاعتصام، شاب أسمر يلبس كنزة زرقاء، يقف على الأكتاف، يخلع الكنزة وينشد. كانت ظاهرة غريبة، لأول مرة بتشوفها حمص، يعني كان بهداك اليوم ما في أي إنسان قادر يطلع هاي الطلعة. وقف على الأكتاف عبد الباسط وكان أول ظهور له. اليوم يجتمع المتظاهرون، يغنون، يضحكون، وكأن الساروت بينهم، لتتشابه الصورة مع أول مظاهرة له في مدينة حمص كما يتذكرها رفاقه. أول مظاهرة كانت لعبد الباسط الساروت بحي بجامع سيدنا خالد بن الوليد. أول مظاهرة خرجنا بجامع سيدنا خالد بن الوليد كانت مطالبة بإسقاط المحافظ من بدايات المظاهرات اللي طلعنا عليها. لقينا قمع من قبل النظام. تتزامن ذكرى رحيل الساروت مع عودة خروج المظاهرات في مناطق سيطرة النظام، اعتراضا على غلاء المعيشة وعدم قدرة النظام على إيجاد حلول حقيقية ليعلو صوت المتظاهرين من جديد في الساحات السورية، وكأن روح الساروت تدب من جديد من خلال حناجر المتظاهرين. اليوم في شيء رجعوا الساروت فينا باستشهاد، ورجع أحيا شيء بداخلنا، ذكرنا بال 2011. وفعلا يعني الساروت باستشهاده قدر يحيي كثير امور ومشاعر خاصه للثوره. اليوم اللي عم يصير التفاعل الشعبي هذا بالحراك الشعبي، اناشيد الساروت هي اللي منتشره، كلمات الساروت هي اللي منتشره، احياها الساروت حتى بماته يعني. الثورة، الساروت، حكاية سيرويها شباب الثورة للأجيال اللاحقة. يا الشعب ببيته مش آمن، حانن للحرية حانن، يا الشعب ببيته مش آمن. مشاهدينا شاركونا بالسؤال التفاعلي لليوم في الذكرى السنوية الأولى لرحيل حارس الثورة، عودة المظاهرات إلى ميادين سوريا. ريت تتركونا تعليقاتكم حول هذا الموضوع. أكيد بنرحب فيكم على البث المباشر على فيسبوك. وللحديث عن حياة عبد الباسط الساروت معنا عبد الفتاح فهد صديق الساروت، ومعنا أيضا تامر تركماني أيضا هو صديق للراحل الساروت، ومعنا عدد من أفراد عائلة الراحل أم وليد الساروت وحسين الساروت وهو شقيق عبد الباسط الساروت، وممدوح الساروت وهو ابن أخيه، ووائل الساروت أيضا ابن أخيه، وياسر رحيل أخيرا معنا الصحفي. أهلا وسهلا بكم مساء الخير. جميعا. أهلا بكم جميعا. أهلا وسهلا بكم. سيد حسين، البداية لك. عام مضى على رحيل عبد الباسط، كيف مضى عليكم كعائلة له؟ نعم سيد حسين. نعم. يعني كيف مثلا؟ يعني عام ولا أصحابه؟ يبدو أن لدينا مشكلة في الصوت، إلى أن يتم حلها ننتقل إلى الأستاذ عبد الفتاح. يعني لو تحدثنا عن الحماس الذي تميزت به شخصية عبد الباسط. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. رحم الله شهداء ثورة المبارك ورحم الله الساروت. بالنسبة لعبد الباسط، عبد الباسط أوائل الشباب اللي ظهرت، كان عنده الحماس، طلع بكل جرأة. الشغلات اللي عملها عبد الباسط يقدر يساويها، طلع يعني من بداية الثورة. نعم. طلع بدون أي غطاء أو أي شيء. في كثير ناس يعني بالبداية تخبت وتخفت بهذا الأمر، أما عبد الباسط كان رجال بحط يعني. نعم. يبدو أيضا كان يكون يا ريت بس استاذ عبد الفتاح تقرب صوتك للمايك لانه عم يوصل متقطع الصوت.
طيب تفضل. عبد الباسط من اوائل الشباب اللي طلعوا بالمظاهرات وقادوا المظاهرات بحمص عامه وبالخارج الرياضه بشكل خاص، فكان ما يقصر ابدا باي مظاهره يكون هو الاول. يعني وفي كان معه كثير شباب. صحيح، ولكن هو كان دائما قائد هذه المظاهرات. كيف كان يجمع حواليه هي الناس العشرات والمئات من الشباب ويقود بهذا الحماس الدائم؟ الشيء اللي عند عبد الباسط البساطه اللي عنده والروح العاليه اللي عنده كانت تجمع هاي الناس وهاي الشباب حواليه. كان في صدق، يعني طلع بصدق الشاب وما قصر ابدا. فهو هذا السبب الرئيسي، حماسته واندفاعه وعدم خوفه يعني من اي شيء. فكان هو سبب كثير كبير انه تخرج الناس وراه. يعني رجال كثير كانت ما تطلع والله بالمظاهرات بحمص، بس لما شاف عبد الباسط، علما كان كثير صغير يعني عبد الباسط بدايه الثوره، صحيح. يعني كان ما ال 20 سنه يعني. نعم. كان هذا حافز لكثير ناس انه تطلع مظاهرات لما يشوفوا عبد الباسط بهاي القوه وبهذا الحماس، وما في عنده خوف ابدا. نعم، من نفس النقطة بس خلينا ننتقل ايضا للاستاذ تامر. كيف كان عبد الباسط يحرك هي المظاهرات؟ يعني شو كان اسلوبه وكيف يحرك مشاعر الناس ويقودها بهي المئات من الناس؟ صراحة عبد الباسط مثله مثل باقي المنشدين الموجودين بمدينة حمص أو بباقي المدن. يعني كانت الحمية، الروح الطيبة اللي عنده، الطريقة العفوية اللي كان يطلع فيها بالمظاهرات. ولكن كان عبد الباسط عنده طابع خاص فيه، إنه هو كان كثير يحشد جماهير حواليه. صحيح. هلا فئة الشباب هي الفئة اللي كثير كان يستقطبها عبد الباسط، لأنه فئة الشباب هي الفئة اللي كثير أنتجت الثورة وكان لها دور فعال كثير بالثورة. فهذا يعني هي العفوية هي اللي جمعت الناس. نحن ما بنقدر نحن نعرف الطريقة اللي يعني الكل كان يحبه، ما بس انه يطلع لانه هو قال له كان في حب لشخصيته. طبعا كان في حب لهي الشخصيه العفويه الشجاع اللي كان بامكانه يبقى مع النظام ويبقى مع المنتخب، وكان بامكانه ياسس مستقبل كثير كبير. ولكن هو اصر انه يبقى بالحصار، واصر انه يبقى مع الشباب ورفقاته واخواته اللي استشهد كثير منهم. فطبيعي انه عدد كبير من الشباب يحب هي الشخصيه ويتقرب من هي الشخصيه بشكل كثير كبير. نعم، خلينا ننتقل لوالدة الساروت. مساء الخير عليك سيدة أم وليد. يعني عام مضى على رحيل الساروت، وأول شيء كيف بتحدثينا عن الساروت؟ شو بتقولي لنا عنه اليوم؟ شو بدي أقول لك عنه يعني؟ الله يرحمه. تفضلي. عبد الباسط كان شاب مثل هالشباب، مثل كل هالشباب. نعم. إنسان بسيط، قلبه طيب، حنون، ما بحب المال، ما بحب الحرام. بيحكي كلمة الحق لو إنه على راسه، وكان هذا بده الحرية وبس. يعني مثله مثل غيره، بده الحرية وبس. شو كانت آخر كلماته؟ شو يعني بتتذكري بهاي الأيام أو مثل هاي الأيام؟ شو بتذكر؟ يعني أول ما يسلم علي يقول لي ادعي له بالشهادة. أول ما يسلم علي يقول لي ادعي له بالشهادة. يا أمي إذا بدك أنا انبسط ادعي له بالشهادة. الله يرحمه. الحمد لله رب العالمين. الله طعمه إياها والله يطعمنا إياها. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. وارفع راسي أنا فيه وكل الشباب اللي مشت على طريقه. الله يرحمه. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. خلينا بس ننتقل للأستاذ ياسر. اليوم عم نشهد مظاهرات ما زالت تهتف بكلمات عبد الباسط الساروت. كيف تمكن شاب من التحول إلى أيقونة من أيقونات الثورة برأيك؟ نعم، بداية تحية لك ولضيوفه الكرام ولعائلة الساروت بكل تأكيد. يعني أنا الآن تفاجأت أني موجود مع العائلة الكريمة، يعني كل التحية لهم ولروح البطل الشهيد عبد الباسط بكل تأكيد. يعني عبد الباسط يعني يعتبر يعني ما في أي كلمة ولا كلمة حتى رمز أو أيقونة بتوفي حقه. يعني يعلم الجميع مدى حب أي سوري إن كان على جميع التوجهات لهذا الشخص. فما بالك يعني المظاهرات
اللي هو بالأساس تميز فيها وظهر فيها بكل تأكيد الشباب والمنشدين وقادة المظاهرات والحراك الشعبي يكنون لعبد الباسط كل الاحترام والتقدير. ويعني شهدنا ونشاهد حتى اللحظة يعني هتافات وأغانيه العفوية والشعبية اللي انشهرت بشكل كبير حتى أنها وصلت خارج الحدود، يعني رأيناها في العراق ولبنان. هالشيء بدل على صدق هذه الكلمات. دائما الكلمة الصادقة والكلمة اللي من القلب هي اللي بتخرج وبتقنع أي شخص. لذلك يعني ردا على السؤال، بكل تأكيد لما بيتجمع آلاف ومئات الآلاف حول كلمة الساروت أثناء قيادته، بكل تأكيد هذا الشيء نتيجة أنه كلماته كانت صادقة ويعني مؤمن فيها كل الإيمان، وهالشيء يعني أثبته حتى آخر لحظة في حياته وحتى اليوم بما تركه نعم من أغاني ويعني إرث ربما للثورة السورية. بنرجع لعندك أستاذ حسين، يعني أنتم كعائلة اليوم أكيد تفتخروا بعبد الباسط، لما تجدونه من اهتمام الشباب ووفائهم له. يا ريت تحدثونا عن شعوركم بعد ما يعني توفى الساروت وظلت هالحالة الثورية موجودة بعد وفاته. تفضل. بس في شغلات هلا، في شغلات امبارح بسمعها عن اسطنبول انه في اقارب الساروت، يعني ما لنا قرايب بتركيا كلها يعني. نعم. اروح يعني بسمع كان الفيس هذا ابن عمنا، هذا هاي اختنا، هاي ما بعرف مين، وهاي ما بعرف مين، وهاي العالم كلها احنا ما بنعرفها يعني والافضل. محبين يعني في شباب ولا احسن منه، في شباب يعني ما نعرفها عايشه على الفوضى او على الحكي الفاضي يعني، بس تجيب لنا السمعه العاطله يعني. بس توضيح صغير لكلام حسين. تفضل. في مشكله صايره من يوم استشهاد عبد الباسط، يعني هلا انا جارهم، يعني بعرف كثير منيح مين اصدقائهم هون ومين اهلهم ومين اقاربهم ومين اللي بيقربوهم ومين لا ومين بيتواصل معهم ومين لا. للاسف في حاله كثير كبيره وبشعه عانت منها الحجه، انه تسمع انه اقارب واصدقاء عبد الباسط مدعوون لكذا. طيب هي تقول لها مين هدول اللي ما بيحكوا معنا يعني؟ انا بتوقع اذا الحجه تكون عندها كلام اكثر مني يعني. يا ريت تسمعنا. تفضلي حجه. يعني نحن ما لنا حد باسطنبول، ما لنا لا قرايبين ولا اهلين، ما لنا حد. من وقت اللي استشهد عبد الباسط ما شفنا حد داعي لنا الباب وواعي شو صاير فيكم ولا شو عايزين ولا شو عم يجرى معاكم، وهالعالم عم تعمل حرائق، هذا قرايبنا وهذا ما بعرف شو، هاي قرايبتنا وهاي اختنا وهذا ابن عمنا وهذا ما بعرف شو، وهذا عم يعمل اعلانات لحاله. نحن ما عندنا حدا باسطنبول خالص ولا بتركيا كلها. نعم، يعني قصدك انه في ناس عم يتكنوا بالساروت لحتى يحصلوا مثلا على دعم او ما الى ذلك، وهن ما بيمتوا للعائله ابدا باي صله. ايه نعم. ايوه هذا ما صدنا. في حد دائما سامي ما طبعا يعني اتصالات كل يوم يحكينا عاطل، يقول عاطل سامي يحكينا يعني حرام. لا ما ربحتنا هون. يعني بس في عالم يعني هلا ايمتى تحكي لك او بالعيد ما حد عنا، ما حد عايتنا، ما حد سلم علينا. في تقصير، قصدك في تقصير من قبل الفعاليات. نعم. وانا من خلال منبر تلفزيون سوريا حابب اوضح هي الفكره، انه انتم فقط اسره الساروت وموجودين في ادلب ولا يوجد لكم اي صله باي احد خارج هذه المنطقه ان كان في تركيا او غيرها. نحن ما بحاجه حدا وما بدنا شيء اكيد ولا محتاجين حدا، ولكن في ناس عم تمشي على اسمكم، قصدك وصلت الفكره. أيوة. نعم. نحن ما عرفنا اول في صراحه في تسلق، يعني صرنا نحن يعني حتى انا القريب منهم كثير، انا بفوت عند الحجه دائما، انا بفوت لعندهم بقعد معاهم. في تسلق كثير. بنلاقي انه يعني الواحد صار يخجل يكتب انه انا صديق الاهل او العائله، يعني قد ما طلع ناس قالوا انه نحن اقاربه ونحن عم نعمل ندوات وعم نعمل كذا فعاليات وكذا،
يعني صرنا نخاف انه يكون عم يتاخذ شيء على اسمهم، يعني الجماعه ما عم ياخذوا شيء من حدا ولا عندهم صله باي حدا. نعم. يعني وأنتم السيدة أم وليد، يعني أكيد بنوجه لك تحية نحن اليوم، وأنتم أغنياء، ويعني أنتم بغنى عن كل الذين يحتاجونكم، ولكن بكفي كفاكي فخرا أنه يعني خلفتي هالشخص يلي بعده اليوم معنا ورح يستمر معنا في كافة سنوات الثورة. على كل حال دعونا نتابع واحدة من أشهر الأغاني التي أنشدها حارس الثورة السورية. سوريا جانا رمضان، بعد رمضان العيد، 9 سنة يا غالية بنا المرار يزيد. سوريا جانا رمضان، بعد رمضان العيد، 9 سنة يا غالية بنا المرار يزيد، بنا المرار يزيد. يا شام انت شامنا، بيك بنين احلامنا. يا شام انت شامنا، بيك بنين احلامنا. الكل ظلمه وسامنا، يا موت يا تشريد، يا موت يا تشريد. مضي في يوم وزارنا، الا شبع بديارنا. مضي في يوم وزارنا، هلا شبع بديارنا. والزمن يوم الجارنا، ضاق البحر والبيت، ضاق البحر والبيت. ندري طواغيت العرب ناموسهم شهوة وطرب. ندري طواغيت العرب ناموسهم شهوة وطرب. نسيوا إذا الشعب انغلب، ما عاد سيفي فيه، ما عاد سيفي فيه. جدنا الجزاير ثايرة، بها الحراير سايرة. جدنا الجزاير ثايرة، بها الحراير سايرة. خرطوم صاحت حاضرة، ونقوم ايد بايد، ونقوم ايد بايد. وبعون ربك يا مصر ردين طاغوت العصر. وبعون ربك يا مصر ردين طاغوت العصر. من غيرك حزام الظهر، ودها المغول تبيد، ودها المغول تبيد. ثورتنا هذه كاشفة، سوريا ظلي واقفة. ثورتنا هذه كاشفة، سوريا ظلي واقفة. رغم الجروح النازفة، لابد يلفي العيد، لابد يلفي العيد. ياسر، بالذكرى السنوية الأولى لرحيل عبد الباسط الساروت نشاهد مظاهرات في كل مكان، برأيك هل تتوسع رقعة هذه المظاهرات في مناطق النظام؟ بالتأكيد، يعني شهدنا في اليومين الماضيين يعني استمرار للمظاهرات في محافظة السويداء. رأينا أحرار المحافظة يعني الشعارات اللي رفعوها وصلت إلى الحد الأقصى كما يقولون، يعني وصلت حتى إسقاط النظام وطالبت برحيل بشار الأسد ونظامه. فبكل تأكيد اليومين
أيضا يوم أمس في ريف دمشق، وحتى الحديث عن حي دمر أيضا خرجت مظاهرة، ليس هناك أي تأكيد حتى اللحظة. درعا أيضا شهدنا في مدينة طفس. نحن بنتكلم عن مناطق خاضعة بشكل كلي لسيطرة النظام وفروعه الأمنية، فما بالك أيضا الشمال السوري شهدنا مظاهرات عدة يوم أمس وليلة أمس بالذات، باركت المظاهرات ودعمت المظاهرات والحراك الشعبي في السويداء، إن كان في محافظة إدلب وإن كان حتى في محافظة أو في ريف حلب. هذه المظاهرات بكل تأكيد هي امتداد واستمرار للثورة السورية منذ عام 2011، وهذا الشيء يثبت أن الثورة مستمرة، يعني والشعارات اللي رفعوها نفسها تقريبا. بكل تأكيد بكل تأكيد. وكون الحديث عن عبد الباسط الساروت، يعني قالها أظن في أحد لقاءاته أن الثورة ثورة شعب ولا يمكن أن يهزم الشعب في يوم من الأيام، لذلك نرى التجديد. ودائما يعني كل ما تختفي أو يعني تكن قليلا الثورة في مكان، نشهد أن هناك أماكن أخرى وتجديد دم للثورة السورية. يعني يوم أمس كان تقريبا هو إعادة ضخ الدم للثورة السورية عندما شاهدنا المناشير والصور والفيديوهات التي خرجت من السويداء وبعدها من إدلب وحتى من ريف حلب ودرعا أيضا. يعني كانت بكل تأكيد إعادة للثورة من جديد وإلى مطالبها الأساسية في وجه الظلم إن كان النظام وبشار الأسد بشخصه. نعم. أستاذ عبد الفتاح، يعني كيف كانت نظرتكم لشاب مثل الساروت بمقتبل العمر وهو عم بغامر ويتحدث خلال المظاهرات اللي كانت في بداية الثورة خطيرة جدا في سوريا؟ والله ببداية الثورة الشيء اللي سواه عبد الباسط قلت لك كان كثير كبير. يعني لما خرج هو أعطى دفع كثير للشباب وللرجال ولكل الناس، حتى الحرائر يعني طلعت لما كان عبد الباسط عم يطلع بهاي القوة، فكان له ما شاء الله طولة يعني بهذا الأمر. نعم. بالانتقال إلى تامر، خلينا نحكي شوي عن كيف كانت طموحات عبد الباسط الساروت خلال المظاهرات وبداية الثورة. كيف كان عم يشوف الثورة، كيف حس بأنه هالثورة بدها تنتشر بكل سوريا؟ هلا انا يعني هن بعتقد اولى من والدته اذا حكت عن هدفه بتحرير حمص، هدفه بالرجوع الى حمص، هدفه بتحرير سوريا. وكان يومتها مظاهرات درعا كان عم يقول انه رح ترجع الثوره من جديد رغم تسليم المناطق. يعني بس بعتقد اذا والدته حكت اولى منا بعتقد. يعني انا كنت صلت الوصل انه اجتمعنا هي الجمعه الحلوه معهم. اكيد نحن كمان كنا حابين نختم مع ام وليد. تفضلي ام وليد. أفضلت. طيب هو كان هدفه يعني انه يمشي هو هالشباب كلهم يعني بالثوره لحتى يحرروا حمص وكل شيء حوالي حمص. ويعني هدفنا من اول ما صارت هدفنا انه كنا واحد، كنا يعني كلنا اخوي وكنا شعب واحد وكنا هدفنا نحن الحريه. طيب لو تختمي لنا بس كيف تغيرت حياة عبد الباسط من شخص يعني رياضي وشخص عادي قبل الثورة لشخص ملهم لكثير من الناس؟ سبحان الله، هيك الله سبحانه وتعالى لهمه هيك دشر يعني دشر ما بده، لا بده قاعده ولا بده شيء، وبعثوا له بنعطيك مبلغ بنعطيك شو بدك بنعطيك، بس يعني دشر الثورة. نعم. ام وليد، شو بتقولي اليوم للشباب بذكرى استشهاد الساروت؟ يعني هلا بدنا نشوف بعض الصور مباشر من ادلب، شو بتقولي له؟ انا بقول لهم كلهم الساروت، كلهم يمشوا على طريق الساروت، وبعون الله كنا ايد وحده، وكنا بدنا نرجع حمص ونرجع درعا ونرجع كل البلاد، وباذن الله يروح الطاقه ونعز بينا باذن واحد احد، وكل اولادنا وكل اخواتنا الساروت. الله يطول بعمرك يا ست ام وليد. الله يطول بعمرك. تفضل. الحجه ام وليد رغم انها عندها 6 شهداء واخواتها واولاد اختها واولاد اخوها، ولكن هي اقوى مننا كلها. ما شاء الله. يعني طبعا روح كبير عالي كثير وعاليه. الله يحميكم. يعني اول ما انا
وياهم من اول ما طلعنا، اول دفعه نطلع طلعنا انا وياهم، وظليت اطلع انا وياهم لحتى طلعت منهم. نعم. طلعوني على الريف واني ظليت. نعم. طول بعمرك اخوي الساروت ما سمعنا صوتهم. مرحبا يا شباب. سامعيني؟ قد ايه بتفتخروا باخوكم الساروت؟ كيف بتشوفوه يعني كملهم بالثوره السوريه؟ والله هو لنا الفخر انه عبد الباسط الساروت هو عمنا، وبتوقع انه يعجز الكلام عنه صراحه. يعني انا بصفتي ابن اخوه للساروت عم احكيك انه لساني بيعجز عن وصف لك. نعم يعني فعلا، يعني هو بطل بكل معنى الكلمة. بدنا نشكركم جميعا، كنتوا معنا. رح ابدا طبعا ليس بالترتيب، وانا بالترتيب اللي ظاهر امامي. عبد الفتاح فهد صديق الساروت، شكرا لك. تامر تركماني صديق الساروت ايضا. ام وليد والده الساروت، شكرا لك. حسين الساروت شقيق عبد الباسط، وايضا ممدوح الساروت ابن اخيه. وائل ايضا ابن اخيه. وشكر أخيرا لياسر رحيل الصحفي. شكرا لكم جميعا. شكرا لكم جميعا ضيوفنا، وأيضا بنوجه تحية مجددا لوالدة الساروت، ومن الله يطول بعمرك يا رب، ورحم الله بطلنا الساروت. نعود مشاهدينا بعد الفاصل.